نساور الصداقة بالخيط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنقوم بعمل سوار حلزوني بالخيط. سنحتاج لهذا العمل خيطان مقاس كل واحد منهما 38 سنتيمتر، خيط طويل مقاسه 140 سنتيمتر، خيط صغير مقاسه 30 سنتيمتر، وأخيرا 4 حبات خرز. نأخذ خيطين اللذين مقاسهما 38 سنتيمتر، نقيس 12 سنتيمتر ونصف ونتركها جانبا في الأعلى، ثم نثبت الخيطين بالشريط اللاصق. هذه المرة بدلا من القلم استعملت هذا الأنبوب الصغير لتسهيل عملية تمرير الخيط من الأسفل، لأن القلم نظرا لطوله لم يكن عمليا، بينما هذا الجزء الصغير من الأنبوب أعطى نتيجة أفضل. نأخذ الخيط الطويل الذي مقاسه 140 سنتيمتر، نمرره من تحت هذه الخيوط، ثم نعقده في المنتصف. الآن سوف نبدأ هذه العقدة الجديدة، هذه العقدة التي شكلها لولبي أو حلزوني. أترككم الآن مع الشرح التطبيقي للعقدة. كما ستلاحظون نعمل فقط بجهة واحدة. الخيط الموجود في اليسار نمرره لليمين ونتم باقي المراحل، ودائما نعمل على جهة واحدة، ليس مثل العقدة التي تعلمنا من قبل، العقدة المربعة التي كنا نعمل مرة باليمين ومرة بالشمال حتى تكون منبسطة أو مسطحة. أما هذه لأننا نعمل بجهة واحدة فإنها تصير لولبية كما ترون. إن كنتم تشاهدون قناتي لأول مرة فلا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتشغيل الجرس ليصلكم كل جديد، ويمكنكم كذلك مشاركة الفيديو كي تعم الفائدة، وإن كان لديكم أي سؤال فيمكنكم طرحه في التعليق وسأجيبكم إن شاء الله. وكما ستلاحظون لأننا وضعنا ذلك الأنبوب في الأسفل سهل علينا تمرير الخيط من أسفل الخيوط. الآن سوف أقيس 12 سنتيمتر، نعم لقد وصلت 12 سنتيمتر. كما ذكرت في دروس سابقة كل يقيس مقاس يده، أنا 12 سنتيمتر من العمل أو العقدة تكفيني، ويبقى المقاس الذي سوف أعمل فيه القفل. الآن سوف نقوم بعمل القفل. نأخذ الخيط الذي مقاسه 30 سنتيمتر نمرره من تحت الخيوط،
فكرة أخرى سوف تسهل علينا هذا العمل، نأخذ خيط نعقد به هذه الخيوط الأربعة، لأنني أجد فيها مشكل حينما أحاول أن أرفعها لكي أمرر الخيط من أسفله، ولكن بهذه الطريقة أرفع الخيوط بسهولة. صراحة طريقة عملية لمن يريد أن لا يضيع الوقت.